مول الحوت ديال 5 دراهم يكشف المستور. تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، قال لكم راه الحوت راه رخيص ديال بصح. راه با توفيق صاحبي هذا راه كبر قدامي. توفيق منين شي نهار ما كيتباعش ليه الحوت اش كيدير؟ كيهز التليفون وكيبدا يعيط لعباد الله وكيبيع لهم بالخساره باش ما يبيعش الحوت، باش ما يبقاش عنده الحوت. هذه النقطة الاولى. الثانية الاخوة اللي خصكم تعرفوا بلي هذا السيد الله يجازيه بخير، هذا راه سخروا لكم الله، هذا راه كيسافر كل نهار كيضرب التماره. خصكم تعرفوا المراحل اللي كيدوز بها. راه هذاك الحوت اللي كتجيو كتلقاو تما، انا بعدا انا والله العظيم الا تحشبت ليه، انا راه ولد البحر وكابر في البحر، هو تيعرفنا تيقول لي الحقيقي، والله الا تحشبت ليه. علاش؟ باش انت كل نهار تخرج مع الوحدة وتشد الطريق، يا اما تمشي للصويره ولا تمشي لاكادير ولا تمشي لكازا، عندك واحد 3 السوايع غتوصل تما مع 4 الصباح، وخاصك انت تقدى وتعاود دير ال retour باش 8 الصباح تكون في مراكش باش ال client يلقاو الحوت fraîche. هادشي راه ماشي ساهل، هادشي راه صعيب الاخوان، راه حتى شي واحد ما غادي يقدر حتى تيسافر كل نهار. راه هذاك الشيء اللي داروا ليه تما في ال marché ديال الحوت فاش لبسوه، راه حنا حاولنا نتضامنوا معاه، ولكن الحمد لله داك الشيء فيه الخير، عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. علاش؟ لان المغاربة فاش شافوه حبسوه من الحوت، علاش؟ حيت كيبيع بالثمن اللي بغاة هو، من حقه، حتى شي واحد ما غادي يتحكم فيه رزقو، هذاك يبيع يصدق شغلو، هذاك تضامنوا معاه المغاربة. هذه نقطة ثالثة عاوتاني. والاخوان البياعه والشرايه الحواتها في المغرب بصفة عامة، راه هذا السيد جابوا الله المغاربة باش يفضحكم. كولوا شوية، اللي كان كيربح 20 درهم 30 درهم ما بقاش هذاك الشيء. والجودة راه هي الجودة، حنا راه ولاد الحوت، راه حتى شي واحد ما غيكذب عندنا. هذا راه ما كيغيرش السميات ديال الحوت، يبدا لك الباسامان يقول لك كالامان، ولا يبيع لك الكولا يقول لك ميرنا، ولا يبيع لك تريسينتي يقول لك رايا، ولا هذا الشيء ما كاينش. كروفيت تيبيع لك بوعرق، بوعرق كنشوفوه بوعرق. ال sole تيبيع لك ال sole plage كيضربو مريق تيلصق مع الحيط، ضربات لصقات، ضربات لصقات. يعني راه ما كاين حتى شي فرق. الفرق اللي كاين هما هذوك شوية ديال البروتوكول وال design وهادي، وتيبيع لك كروفيت 120 درهم، وهذا في حي شعبي حقيقي. وانا فين تجي انا قلت المحل بروتوكول، تدخل تقول ما عرفت فين داخل، ولكن لا انا بغيت نخلي البساطة، بجيت بسيط بغيت نبقى بسيط. واش هذا السيد تيجري بالخير؟ عرفتي علاش؟ لان حتى هذا السوق هذا فين خدام هو، راه ولاو كيجيو ليه ناس غناضر وناس عندهم القدرة الشرائية ما كانوش كيجيو ليه، والسبب جابوه هو. بسبب هذا تحركوا الكزاره، تحركوا الخضاره، تحركوا العطاره، تحركوا مالين البيض، لا كاع اللي تيبيع شي حاجة تحرك. هذا السيد هذا اي واحد غيبغي يحاربو، راه المحاربة راه غادي تكون، كاينين اعداء النجاح، اي واحد غادي يبغي يحارب هذا السيد هذا راه غادي يلقى الله والمغاربة، وغادي يلقى العكس، ما غاديش ينجح الا المغاربة غيزيدوا يتضامنوا معاه، حيت المغاربة ما تيبغوش الحكره. وانا راه تنوصي تنقول ليه حضي راسك ورد راسك للبال. علاش؟ لان هذاك اللي كان كيدي 30 درهم و20 درهم في الكيلو راه هلكتيه انت، هذا جا وراكم الحقيقة. وراه الحوت راه هذاك هو الثمن ديالو، والخير موجود في البلاد. وراه واحد القضية شحال واحد غيشوف هذا الفيديو غيقول لك هذا بغى يتشهر، حنا ماشي محتاجين للشهره، هذا راه كبر قدامي وانا client ديال با قبل ما نكون client ديالو، وحنا الحمد لله الا تيقول لهم هذه النقطة، شحال واحد تيقول لك هذا راه بغى يتشهر، حنا راه مراكش كله كيعرفنا بالمؤسسات ديالو بالادارات ديالو بالمسؤولين ديالو كلشي معروفين، حنا الحمد لله في الواقع ماشي في المواقع. هذا راه عزيز عليا وكبر قدامي، وبا حتى هو صاحبي وخو حتى هو صاحبي، وكنعرفوا بعضياتنا حنا من بكري. غير اي واحد يبغي يحارب هذا السيد هذا راه والله ما غيردو الا الحيط، غيضرب في الحيط وغيرجع، وهذا السيد هذا غيعاود يطلع، والله يسهل عليه. ولد الناس كيترزق على الله، كيبيعوا يشري حلال، كيمشي به الشباب. اش اللي بغيت نوصل للناس هو راه الدولة ديالنا اللي هي المغرب راه موفره لنا الوفرة السمكيه باش ياكل داك الفقير يوصلوا الحوت بثمن زوين، ولكن راه حنا بيناتنا تنهلكوا بعضياتنا، راه غير المواطنين بيناتهم تيهلكوا بعضياتهم. راه مشى لكازا وشاف الناس ديال كازا كيفاش كيتعاملوا معاه، كيفاش كيتعاملوا. لا شوف، لا الناس تاع كازا، لا الناس تاع صويره، لا الناس تاع اسفي، تعامل وسهل محبوب. هذا الله سبحانه وتعالى. وتعرفوني انا راه تندير قانع، وراه الحواتات يقولوا واش انت تتصور هذا الشيء هذا، ما يمكنش. والطوموبيله ديال الحوت واحد تيصور فيها مليون، انت يلاه تتصور فيها 8000 ريال. وتماره والله تماره اللي تيضرب هذا ما يقد على شي واحد في هذوك الحوات كاملين. انا نتحداهم، انا ولد البحر وتنعرف اش نقول، قسما بالله تماره اللي كيضرب هذا الا صحته بعدا راه خصو يتكيس على صحته. باش تبقى تسافر كل نهار واش انت ناعس كتسنى يجيب لك الحوت، هو في l'autoroute غادي جاي، هو في المرسى، هو في التكرفيس، انتم الا تتنعسوا هذا راه ما تينعش، ما تينعش هذا. خاص الوقيته باش تكون ناعس انت يجيب لك الحوت. اشنو هو اللي خلاني ما نعش؟ راه هو المنع ديالي. لا هادوك. اللي في السوق، هذاك المدير ديال السوق اللي داير معاك هذاك الزياده، هذوك هما اللي ما خلاوش، واللي ما خلاه. شوف راه نتوما كتعطيو واحد ال courage بلا والله الا بطريقه غير مباشره. لان هو فاش كيشوف les commentaires وكيبدا يقرا في التعاليق وكيشوف كلشي كيتفاعل معاه وكلشي، راه بحال ضرب هذا شي floxapine ولا rinomycine ولا ضرب شي حاجه ما كايناش، كياخذ واحد l'énergie غير من عند الشعب هذا. تحياتي للاخوان جميعا. وقيلا طولنا عليهم شويه في.